بسم الله الرحمن الرحيم وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه عليك مولانا ان شاء الله. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر ما شاء الله. إن قرآن الفجر كان مشهودا ما شاء الله احسنتم مولانا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. الله ان شاء الله ما شاء الله. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر نعم حقا وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. الله ما شاء الله. صلوا على حبيبي صلى الله على النبي. ما شاء الله. طيبون. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. الله الله ما شاء الله يا مولانا ان شاء الله. واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. ما شاء الله. افتح عليك. الله ما شاء الله. الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله
كبير الله أكبر. ما شاء الله. ما شاء الله مولانا فتح الله عليك. فسبح بحمد ربك واستغفر سبحان الله سبحان الله بحمده. فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا صدق الله